اتشاقى وياك، لا تزعل. okay، اكو شخص اسمه حسحس عنده 2,400,000 متابع. nice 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 nice. خلينا نشوف حسحس. يا ولا ربع، يا مان، الله، ما تشوف، وقف وقف، بس تقف يا مان، مزنح، ما انت تقف. شو ناخذين؟ شو ناخذين؟ اسمع. ما تشوف، وقف وقف، بس تقف يا مان، مزنح، ما انت تقف. شو ما منك حس حس، ايش بيك؟ حس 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 بينا، حس حس، ما ناخذين منك شيء. شوف هذا المقطع وبعدين نحكي، خوش؟ ايه خوش، شفته. شفتين ولك ولك؟ شنو؟ يا مال هاي انت اذا تريد تربطينه شو اسمه خصريك، يراد لك حبل، حبل، يراد لك حبل 20 متر. حس حس، شنو هاي؟ ليش تتنمر على البنات؟ حس حس، يعني سوى عنده كرش نبذني ضحكا يتنمر عليك. 20 متر يلا يفتر. والله مو خصر مجتمل، يقول بيتونه. هلا والله متابعينا وجيش حسحس وننا. طلع اسمه حس حس ولا عبالي حس حس. حس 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 حس. موضوع صار وعالم. هسه ما لي علاقة بهالموضوع، اريد محتوى، محتوى، ما لي علاقة بمشاكلك الشخصيه. هلا والله يا جيش حس حس، اليوم جبت لكم شغله تخبل، وهي اريد منكم طلب صغير يفيدكم، تخبلون، تخليكم ما اعرف اسوي شلون شغله، شو تسوي؟ تاخذ الصورة هاي مال حسابي وتحطها على حسابك. اريد محتوى اخي، اريد محتوى، ما لي علاقة بصورتك، اريد محتوى محتوى. امانة الله موت عليكم يا ولد، ضحك، امانة الله بعد شويونه ما طبت 2 مليون. يا اخي وين المحتوى؟ حس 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 حس، بداعتك حس حس، انا راح اتخبل. اليوم تشرفنا زيارة اخونا حسام الامير. طلع اسمه حسام الامير. يا اخي اسمك حلو، شنو حس حس؟ هذا كل اللي يريد ياخذ الهي. هسه وين حس حس؟ يا ولد وين مزرعد انت؟ مزرعد بهالتوك توك، دبر بنوات. ما تفتهم ما تفتهم ما تفتهم، بس دقيقة بس. انت مزرعد بها. شنو مزرعد؟ بس تريع، شنو؟ ما اعرف شنو مزرعد. حس حس حس، شنو يعني مزرعد؟ قص قص هذا المقطع ونشره، قل لي شنو يعني مزرعد؟ مزرعد يعني رايح او مدرعم، يعني مدرعم، او يعني مثلا هاجم. ليش هاجم يا ول؟ يا ول انت ليش هاجم يا ول؟ يا ول ليش تم مزرعد؟ دبر بنوات، دبر بنوات يا ول. شنو دبر بنوات؟ ضحك قبل. دحق يعني باوع. كان جيراننا حجي خوش. خوش. حجي كبير وعنده صبي قاعد ببغداد. صبي يعني ولد. يا ول ليش مو للحج خطيه كان يموت. منو الحجي؟ ابو الصبي؟ والله انا قلت خل اروح ادفنه ويا هالدفانه. رحت ويا الصبي تدفن الحجي؟ رحت دفنت الحجي كان ارجع. إيه، يا وبعدين؟ ول رجعت كان يتلقاني ابنه. الصبي يا اخي الصبي، انت لازم تلتزم بلهجة، الصبي تلقاك الصبي، تمام؟ يا يمه والصبي كان بشي من انا بيه. اي هسه انت فهمتني، رجعت على الصبي، لا تقول لي الولد يا اخي، تلتزم بلهجة، التزم، صبي يبقى صبي، مزرعد يبقى مزرعد. كتبوا له علي شاكر يقول لك ضحكتك حلوة بس وين المحتوى؟ بين قوسين مزرعد. لا تزعل مني، حس حس، حس حس، العفو، تحياتنا لك. okay عندنا.